بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا كلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات أخرج المرعى قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك ليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمة